وأكسانا بتكتشف إنه رومان أخذ ابنها على تركيا وبتطلب من محمد إنه يوديها لهنيك، وأنا بتقرر تسافر معه. أبلميد بيجيب لزليخة صبي وبنتها بيعطيها لرومان، وبيقتل باسالايف لأنه عرف بهالشي. ماريسا بتصير مدرب قتال وبتدرب اسكندر. غولي خان بيتضايق منها. أولغا بتحاول تثبت براءة فيودور لضابط الشرطة. أنا وأكسانا بيأسروهن وبياخدوهن كعبيد. وليش انت ساكتة يا دكتورة إيما؟ كيف هالشي صار؟ اشرحي لي الموضوع. كيف؟ الجارية يلي كانت كل الليل عند ألتان بيك مو من الحرملك وما حدا شافها وقت طلعت. كيف يعني مرة غريبة دخلت القصر بدون ما أنتوا تنتبهوا؟ وبصراحة أنا كمان حابب أعرف بشكل عام هاي المرة كيف وصلت على حرملك السلطان. رح تتحاسبي على هالشي يا إما خانم. لا تفكري إنك رح تهربي من العقاب أبداً. إذا بدك تبكي أو تعملي حالك مسكينة ومالك ذنب، وخصوصاً إذا بدك تفكري وتعاندي. بس أنا ما عملت شي غلط ست دينيس، بشو ما في بحلف؟ داعي إنك تحلفي لي لو سمحتي، لأنك بهاي الطريقة عم تجبريني إني خبر السلطان بأسرع وقت عن كل يلي صار. مجنونة. حابة إني رجع؟ لا خلص أكلت نصيبها ومشي الحال. بس إذا بدنا نحكي بصراحة عن جد يا عمر أنا فرحانة. وكيف يعني؟ والطريقة لحتى نعرف مين بتكون هي المحبوبة السرية تبع ألتان بيك. في طريقة، ما تقلق. ما في عندي شك أبداً. حضرتك ليش عم تبكي؟ كله بسبب أخت السلطان ست دينيس. لو سمعتها كيف كانت عم تحكي معي وحتى صرخت علي. بس أنا ماني عبدة، أنا امرأة مثقفة ودكتورة. أنا كنت بقدر بشتغل بأحسن مشافي أوروبا، بس مجبورة أقعد هون وأسمع الكذب واتهاماتهم القاسية كتير. لكن لا تسمحي لهم يصرخوا عليكي. كيف يعني؟ أنا ما بقدر. لكن فيكي ما تسمحي لهم إنهم يرفعوا صوتهم. معقول بهالبساطة؟ ما بيطلع بإيدي. أنا ماني رجال. أنتي بس جربي، الشغلة أبسط بكتير مما بتفكري. طيب شكراً لك. تفضل. ألتان، أيقول. بدي أحكي معك ضروري. تفضلي. كل القصر عم يحكي إنك أخذت بنت من الحرملك. صار عندك وحدة مفضلة؟ بقدر على الأقل أعرف مين بتكون؟ مثل ما بتعرف أنا بضل اسمي خطيبتك. أكيد أيقول بحق لك تعرفي. تتذكري الحديث اللي حكيناه من زمان عن الحب؟ بتذكره. كانت هي. هذا الشيء مستحيل. زليخة ما هي ميتة. وشو علاقة زليخة؟ اسمها ماريسا. شو؟ قوقازية من روسيا. قوقازية؟ كيف وصلت للقصر؟ وهي وينها هلأ؟
أيقول بظن إنك سمعتي جوابي على سؤالك. قولي خان، أنا عرفت شغلة مهمة. وشو عرفتي؟ تفضلي عم بسمعك. زليخة كانت مخلصة. وشو هالخبر؟ ما أنا بعرف هالشي. إذا خلصتي أنا رايح. استنى، في شغلة تانية. آلتان اعترف لي إنه هو عنده حبيبة. كنت مفكرة إنها زليخة، قوقازية من روسيا، طلعت بالأخير. حتى إنه قضوا الليلة سوا، وإذا بتنمسك آلتان بده ينهان. ليك هالخاينة ضحكت علي بسهولة. اوعك تحكي لحدا عن هذا الشيء أبداً نهائياً، فهمتي؟ فهمتي؟ هاي يقول أنا كنت عم دور عليكي كل الوقت عمر، لأنه كنت بدي اسمع، أسألك. أنا ماني رايقت لك هلأ. يقول وقفي لحظة، لازم أعرف منك شغلة كتير مهمة بالأول. قولي لي، أنت ما بتعرفي شي عن هاي البنت يلي بقيت كل الليل هي وآلتان؟ بتكون هي البنت أنا. أنت عن جد عم تحكي؟ هاي يقول أنت شو اللي عملتيه وشو بدك بكل هاي الشغلة من الأساس؟ لحتى ما توصل له وحدة وتاخد مكاني وصير بحياته أنا التانية. مفهوم؟ وتذكر، أبداً ما رح أرضى يكون عنده جواري. أنا الوحيدة وما في حدا غيري. هالشي يلي عملتيه مرفوض، بس لا تخافي، ما حدا رح يعرف بالموضوع. عمر، أحكي قد ما بدك، ما عاد يفرق معي أي شيء، ما بيهمني بنوب. السلام عليكم اسكندر. شبك ابني؟ في شي زعجك؟ قلي. ايه يا ماما، لو تعرفي قديش زعلان من ألتان. ليش بقى؟ هو كذب علي، مو على الأساس أنا وياه رفقات. انت لا تتضايق، خبرني كل شي ورح ترتاح على الأكيد. طيب يا ماما، أنا رح خبرك شو الموضوع. تعرفي امبارح ألتان قال لي إنه هو ما رح ياخد بنات من الحرم لك، لأنه ما بده يتعامل معهم مثل كأنهم بضاعة أو أي شي تاني. يعني بصراحة هذا الشي اللي فهمته منه. ايه، وشو كمان ابني؟ كفي أنا عم بسمعك. ايه، وقال إنه لازم تكون بس مع المرة يلي بتحبها، مو الجواري، وبيكون أحسن بكتير إذا ما بتحب أي حدا. وأنا طبعاً صدقته لأنه حكى بطريقة كتير مقنعة. بس بهي الليلة هو اختار بنت من الحرم لك. الكبار عندهم قوانين خاصة يا اسكندر. ما بيهمني إنه هو عمل هيك يا ماما، أنا تقريباً صرت كبير وبفهمه. بس ليش لحتى يكذب؟ أنا زعلت منه وما عاد بدي أشوفه. يا حبيبي، ألتان تصرف غلط، بس ما في داعي تختلف انت وياه. الأحسن تعرف مين كانت هاي البنت وتخبرني. ماما، أنا رح أعرف، بس مو من ألتان، بقدر أسأل أي حدا موجود بالحرم لك. ساوي مثل ما قلت لك يا اسكندر، لازم تعرف من ألتان مين كانت هاي البنت وتخبرني، سمعت؟ طيب يا ماما، أنا رح أسأله وخبرك، بس أنت لا تزعلي، ماشي؟ ادخل. يا بيك، عم ينادي لك المدرب. جاي لعنده.
مالك مركز معي اسكندر؟ ايه مزبوط. مو قدران اتدرب ومو جاي عبالي. طيب قلي شو اللي شغلك؟ ألتان، كنت مفكر إنه هو رفيقي بس طلع كذاب. قال لي إنه ما بصير ناخد بنات من الحرم لك بدون حب، بس هو عمل هيك. معقول فكر إني ما رح أعرف إنه قضى الليلة مع وحدة من الجواري؟ وبركي كان مع البنت اللي بحبها، أنت شو عرفك؟ أنا رح أعرف منه، لأنه أمي طلبت مني أعرف مين بتكون هي البنت. أمك؟ إيه، هي عايشة بالقصر؟ هي ماتت لما كنت صغير كتير، بس لأنه هي بتحبني ضلت هون بالقصر. لما أكون بغرفتي هي بتحكي معي على طول، وكمان بتعطيني نصايح كتير، وأنا بحب أتصرف مثل ما بتقلي أمي تماماً. يعني أنت بتكون شايفها؟ هلأ بالعادة هي بتحكي معي، بس أنا ولا مرة شفتها غير مرة واحدة. بكل الأحوال أنا بعرف إنه هي جنبي. طيب لا تتضايق، خلينا نكمل. عن جد هذا الشاب بجنة، شخصيته قوية وقلبه طيب. صح، اسكندر ولد منيح. شو دخل اسكندر؟ أنا عم بحكي عن المدرب غريغوري. فعلا غريغوري. اسكندر، نعم ماما. حكيت مع ألتان عن البنت؟ لا ماما، لسه ما لحقت. ايه منيح كتير، لأنه مو لازم نتدخل بأسرار الناس، وما بصير نكشفها كمان، ما هيك؟ ايه ماما. برافو عليك. سامحني اسكندر، أنا كنت غلطانة. تعرف ماما كمان بتغلط أحياناً. وهلأ روح وتصالح مع ألتان، أنت بحاجة لرفيق. شكراً ماما. دينيس خانم، تخيلي إنه أنا قدرت أحكي مع ماما مرتين اليوم. مرتين؟ إيه. كيف مرتين؟ انت مخربط بشي حبيبي؟ لا، شو عم تقولي؟ شي أكيد.
أول شي هي طلبت مني أعرف سر مهم من ألتان وبعدين خبرها شو هو السر. بعدين طلبت مني إنه ما أعمل هالشي لأنه ما بيسوى أسأل عن أسرار الغير، وكمان أنا ما بيصير إني أكشفها. بس بتعرفي يا دينيس خانم، الطلب الثاني عجبني أكثر من الأول لأنه أنا هيك كنت رح ساوي. أنت على طول كنت ولد مطيع. برافو اسكندر. بيترو، هاد انت؟ شو هالمفاجأة الحلوة؟ أنت دايما مشغول بالتجارة يا سيد أليكسيفيتش. لا تواخذنا أنه هيك اجينا على بيتك بدون دعوة منك. أهلا وسهلا فيكم ببيتي. شلح جاكيتك. بتشكرك كثير يا أليكسيفيتش. أنا ما بعرف حدا هون لهيك مجبور أطلب منك مأوى، بس لحتى أقدر دبر حالي بهذا البلد. ناويين نضل هون أنا وشريكي ببيتك. أنا بيسعدني كتير إني أقدم على طول الخدمة لأولاد بلدي. البيت عندي كبير وغرفه كتيرة، لهيك تفضلوا معي. تفضلوا معي. عم نعذبك. تفضلوا، أهلا وسهلا. شكراً إلك. سيد أليكسيفيتش، ما في داعي تقلق، نحن رح نحاول ما نطول عندك. فيكن تضلوا عنا قد ما بدكم، انتو ما رح تضايقونا بأي شيء. بس بصراحة لازم نبهكن إنه عنا شوية ضجة. جد؟ في عندي هون بالبيت قرايبتي وفي معها ولد. شو عم تحكي أنت؟ شيء أكيد ما رح نتضايق، ما هيك؟ تفضلوا لو سمحتوا. من هون هي الغرفة. تفضلوا. أهلا وسهلا، خذوا راحتكم. شبكي. هدول شو عم يعملوا هون؟ هن جايين بشغل. بس انت ليش هيك خفتي؟ خايفة كتير. ما في داعي، ما حدا رح يعرف بوجودك، لأنه ضيوفنا ما رح يطولوا كتير. دخيل هالوجه الحلو، شو لساتك فايقة؟ لسه ما نمتي؟ وشو أخبار بنتنا؟ هذا صبي. كيف صبي؟ صبي. مستحيل، أنا شفتها بعيوني. أنت ولدتي بنت. عم قول صبي. أنت رجعتي تخربطي، بس معلش، ما بلومك يا مسكينة. أنا ولدت صبي. إيه؟ فهمني يا بيترو، ما عم قدر افهم. قل لي نحن شو بدنا بالقعدة هون؟ ليش ما رحنا قعدنا عند فاسيلي؟ يلي بيشتغل عند باشكورت؟ بدك كل المدينة تعرف إنه نحن أجينا لهون؟ وهاد غير هالماكر أبلميد. وكمان لا تنسى غوليخان هونيك. نحن هلأ لازم نكون حذرين. هذا المكان كتير آمن بالنسبة لإلنا. أما كوليشوف هو بيضل شخص غريب وما بيهتم بمؤامرات القصر أو وريث العرش مين رح يكون. لهيك هون أفضل ملجأ ممكن نلاقيه. طيب فهمت عليك. نحن إمتى بدنا نروح القصر؟ شو؟ هلأ صرت مستعجل؟ خلينا بالأول نشوف شو الوضع لحتى نفهم، وبعد كل هذا الشيء منروح على القصر. اتفقنا؟ اتفقنا. ايه كتير منيح. أنا لازم أنزل هلأ ودور على حلاق.
يلا نامي يا حبيبتي. مو انت بنوتة شاطرة؟ مو؟ شطورة. رومان، شوفي رومان، شو يلي عم تقوله؟ هي مانا بنت، هذا ولد. لا يا أبي، هي بنت، بس أنا لسه ما فكرت إلا باسم. هذا الشي مستحيل. لا تخاف، ماني مجنون. أنا بنفسي عمدته وسميته نيكولاي. شو عم تقول؟ أنت عمدت الولد؟ اوعى تحكي لحدا عن هالشي ماشي؟ وإلا رح يقتلونا، حتى هي البنت. أنت فهمت علي يا أبي، ما هيك؟ رح ينادوا لك آيسون يا بنتي، ومعناه حلوة مثل القمر. آيسون؟ ايه أبي، آيسون. اسمي بيشبه أكسانا. دكتورة إما، اليوم رح يجيبوا جواري جداد على ايه بعرف. تعرفي؟ طيب ليش كل هاي الفوضى بالحرم لك؟ انت ليش ما عم تنتبهي لهالشي؟ بعتقد هاي من واجباتك الأساسية، مو هيك؟ ما بسمح لك تصرخي علي بهالطريقة. يمكن انت نسيتي انه ممنوع ببلدي لأي سبب انه حدا يصرخ على المرأة. لعلمك أنا حاصلة على شهادة الطب بمعدل ممتاز لحالي من بين 1000 بنت، حتى بروفيسور الأكاديمية عطاني الشهادة بإيده. شو دخل البروفيسور؟ أنا ما عم بفهم. كثير معروفة من أشهر العائلات بألمانيا، وأنا أجيت على هالبلد بس بسبب أبي. وبالمناسبة لحد هلأ أنا ما بعرف كيف هو مات بهالقصر. كل شي موجود هون فيه شر واحتيال، وإذا أنا ما كنت عاجبتكم خليني أرجع على بلدي. أنا ما عاد أسمح لأي حدا أنه يصرخ علي، فهمتي؟ هالشي ما بيصير. غريغوري، كنت عم دور عليك. أنا بدي أتشكر حضرتك، عملت كل شي مثل ما قلت لي، وفعلا مشي الحال. مو مصدقة لهلأ الشي اللي صار. ودينيس خانم كانت مصدومة، حتى ما عرفت شو بدها تحكي. أنا ممنونة كتير لحضرتك. ممتاز، تابعي هالشي، خليهم يعرفوا إنه نحن ما بنسكت. نحن؟ لو سمحت ممكن تمر لعندي غريغوري؟ منحكي ومنشرب شاي ورح دوقك بسكوت طيب. بعتين لي اياه من ألمانيا، شو رأيك؟ يعني إذا عندك وقت. أنا مشغول هلأ. مو مشكلة. انتي مجنونة؟ لهلا ماني عم بقدر صدق. وين ما أنت بتكون أنا رح كون جنبك. ما رح تقولي لي كيف وصلتي على القصر؟ ضحكتي على الكل؟ ليش لنضيع الوقت بالحكي؟
فعلا ما في داعي نضيع وقت. ماريسا، انتي بكل الأحوال لازم تروحي من القصر. هون في خطر كبير عليكي. موافقة منروح مع بعض، خلينا نروح هلأ فورا. هالشي مستحيل. سامحيني، في كتير أمور تغيرت. أنا هلأ وريث العرش التركي وصار علي واجب. وشو هالواجب؟ صدقيني أنا نفسي مو راضيان. شو بدك بتركيا وبالعرش؟ المهم حبنا، مو؟ خلينا نسافر. خلينا نطلع اليوم، الطريق بياخد 3 أيام منصير بروسيا. ماريسا، أنتِ ما سمعتي يلي قلته؟ أنتِ فهمانة الفرق بين سعادة شخص واحد وبين 2؟ طيب ماشي، بين سعادة شخصين وسعادة بلد بكامله. إمبراطورية. مصير الإمبراطورية بإيد الله. إذا بده ينقذ تركيا رح يعمل هالشي بدونك. وإذا الله اختارني أنا بالذات لهالشي، معناها وجودي هون مانو على الفاضي، في عبرة. ماريسا، فهميني، أنا كتير خايف إني أغلط. كتار اللي بدهم يستولوا على العرش هون، هن بدهم، بس أنت لا. بتضحي بسعادتك مشان السلطان، معناته أنت بطلت تحبني. أنا بحبك ومو قدران أعمل شي بهالموضوع. لحظة دكتورة، بعد إذنك تعالي لعندي. أنتِ ما لازم تخافي منا، نحن مو أعدائك. ما لازم تجيبي سيرة لحدا عن يلي شفتيه هلأ. ما كان لازم يشوفنا أي حدا. أنتي رح تحافظي على سرنا؟ ما رح أقول شي بنوب. فهمتينا غلط. هي ماريسا، البنت يلي بحبها. أنتي بنت؟ هي قطعت طريق خطير وطويل لتوصل لهون لحتى تلاقيني. بقدر اعتمد عليكي ما تحكي؟ ليش عم تسألني إذا فيك بكل سهولة تقتلني؟ ليكي ما حدا هون ناوي إنه يقتلك. ليش عم تحكي هيك؟ لأني بعرف قوانينكم منيح. أبي مات بهذا القصر، شو بيمنعكم تقتلوني؟ تقدري ما تخافي منا. اليوم كانوا عم يحكوا عن البنت يلي دخلت على القصر. هلأ فهمت كيف صار هذا الشي. أول مرة بحياتي التقيت بشخص كان ممكن إني أحبه عن جد. أول مرة بهالقصر يلي مسجونة فيه شفته أخيراً شي حقيقي. شاب كتير جريء، علمني إني ما خاف. بس هالشي طلع سراب. شو؟ يعني اتفقنا؟ رح حافظ على سركم بس بشرط واحد. شو هو؟ ساعدوني لحتى أطلع من هون. بدي أرجع على بلدي ألمانيا، بترجاكن لو سمحتوا. أنا لسه ما عندي سلطة هون، بس بوعدك أعمل كل يلي بقدر عليه. بتشكرك. بقدر أمشي؟ أي أكيد. ليكي
لا تخافي من شي. طيب وإذا حكيت لحدا عنا؟ هي شخص منيح. عيدهم. لازم تكون مستعد للمفاجآت. مسك. أحسنت. عم تشتغل كتير منيح. شكراً كتير. أنا مبسوط من دروسك كتير. مبينة صحة اسكندر منيحة. برأيي كل هالشي مفيد لإله. بتشكر حضرتك. اسكندر عم بيتطور، بس ثقته بنفسه ضعيفة كتير. متوقع هذا الشي. كأنه مو مصدق إنه ممكن يكون رجل. كل يلي بالقصر بيعتبروه لساته ولد صغير. بس هو ما عاد ولد، وعم بيفكر مثل الرجل البالغ. تفكير لحاله ما بيكفي. لازم يحاول إنه يكبر ويصير رجال، ويقدر ياخد قراره ويعرف يتصرف. بتوقع إنه هذا التدريب رح يساعده. رح حاول جهدي. ممكن طلب من حضرتك؟ بالقصر في كتير غرف، واسكندر لسه عايش بالحرم لك. طول ما هو هنيك ما رح يحس حاله رجال. الأحسن إنه ينتقل على مكان تاني. معك حق. اليوم بحكي مع السلطان، ورح خليهم يجهزوا له غرفة تانية لإله. أنت فيك تروح. أنا لكي هي كيف لابسة. طلع. شو بيعرفني؟ ليش مجتمعين؟ أكيد أنت فزت اليوم على أبوك بالشطرنج. غلط، أنا تعلمت حركة جديدة اليوم مع معلمي الجديد. يا ريتني تعلمت هالشي من قبل. مو خطير هذا الشيء؟ لا دينيس خانم، أنا صرت كبير ولازم أتعلم هي الشغلات. صح يا اسكندر، هيك لازم تكون. إيه إذا بدك يعني أنا بغرفتي. ماشي. شبو؟ ليش عم يتطلع فيني؟ رايحة لعنده؟ وشو بتفرق معك؟ مفكرة فيكي تخدعيني؟ لسه لهلأ ما فهمت؟ هلأ بما إني صرت بالقصر مفروض إنك تحارب أكتر، ولا ناوي تستسلم لأخوك؟ كنتي عنده امبارح؟ بدي ضل عيدها لتصير أنت الوريث. ليش عم تعذبيني؟ أنا بدي إياك توصل أنت للعرش. وانت شو بيهمك؟
قولي خان، انت وعدتني بكل شيء، بس هو ما وعدني بشيء. هو ما رح يتزوجني أبداً. أنا من غير دين وعائلتي مو معروفة. بالأخير هو بده يتزوج من أيقول، بس أنا كمان مو ناقصني شيء. أنت بعرف إنك رح تتزوجني، بس هو لا. ايه، أنا رح ساويكي سلطانة. من شانك مستعد إني حارب. هلا اعذريني، مولانا السلطان طالبني. يقطع عمرك، شو غليظ. ما خانم؟ فحصتي الكل؟ ايه ست دينيس، كل البنات صحتهم منيحة، بس قولي شو في وحدة من البنات مانا عذراء، حتى هي ولدان جديد. هي ما إلها محل بالحرم لك. خليها تكون طباخة أو فيها تروح تخدم. ومين هي؟ تعرف تعمل شي؟ قوقازية، بنادي لك إياها؟ ايه. أنا بعتذر كتير منكن ست دينيس. أنا بدي خادمة، بقدر إني أطلب حدا يكون بخدمتي؟ ليش لا؟ تستاهل هالشي. بعدين بهالعمر أنت لازمك خادمة صبية لحتى تصير تخدمك. ما رشيد باشا عم يمدح فيك كتير. بتشكركن. بتقدر تجي لعندي على الغرفة هلأ؟ ليش لا؟ رح اهتم بالموضوع. شكراً على كرمك. هالشاب كتير منيح، وأخيراً إجا حدا مناسب لحتى يهتم بتربيته لاسكندر. للأسف هلأ وصلنا خبر محزن. أخونا وسفيرنا مصطفى بيك توفى بشكل مفاجئ بروسيا. تعازينا لقولي خان بيك ولألتان بيك، الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة. ومن شان ازدهار امبراطوريتنا لازم نعين سفير يمثل دولتنا بروسيا، ورح نعين بداله قولي خان بيك، لأنه قولي خان بيك كتير ساعد والده بروسيا ورح يقوم بواجبه على أكمل وجه. أنت لازم تستلم منصبك بأسرع وقت. رح أطلب منهم يجهزوا كل شي بيلزم، هذا كل شي. وهلأ تفضل. قولي خان. روح ألتان، ماني فاضي لك هلأ. وشو رأيك بالشي اللي صار؟ ما في شي ينقال. مولانا السلطان بعت قولي خان على المنفى مثل وقت هو بعت مصطفى. السلطان ما رح يحط قولي خان ولي العهد، حتى لو كل المنافسين بيموتوا كلهم. وهذا كتير بيقهر قولي خان انه الوريث يكون هو خادمه السابق، لانه مستحيل يعتبره اخوه ابدا. في موضوع مهم قلقني.
طباع ألتان ما بتشبه طباع الحاكم. هو شخص انكشاري وما بيعرف بقوانين القصور. كلامك صحيح، هو يعتبر بسيط بالنسبة لحياة القصر وحساس زيادة كمان. ايه، منشان هيك أنا مستغرب. بس الإيجابي فيه إنه حكيه قليل. دينيس خانم تعرف بخصوص مصطفى؟ لقيتوها؟ شو قصدك؟ في وحدة كانت طول الليل بأوضة ألتان. أنا بقول إنه هي ما عادت موجودة جوات القصر. ما بيهمني اسمع وجهة نظرك، بيهمني أعرف مين هاي البنت ووينها. إذا مسكناها حتكون فرصتنا الوحيدة لحتى نضغط على ألتان. رح حاول لاقيها بأسرع وقت ممكن. إيه، وشو كمان؟ اليوم هن جابوا عبيد جداد على الحرم لك. رح نستغل هذا الشيء ونقترح على ألتان يختار مرة تانية جارية جديدة. وبرأيك هي رح تظهر مرة تانية هنيك؟ منشوف. هالمرة رح نراقبها منيح.